السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى تكونوا بخير. معكم عمرو أحمد طاهر، وأنا حبيت أعمل فيديو بتكلم عن ابلكيشن جديد أنا بعمله، أو يعني بدأت فيه من يومين واسمه اقرأ لي. الابلكيشن ده أنا بعمله عشان أنا بدأت فيه من فترة زمنية وانشغلت، يعني عملت جزء منه في يوم وانشغلت، وبعدين قلت دلوقتي أجي أكمله عشان أحس إن هو مفيد، يعني ليا ومفيد للناس بشكل عام. ويعني يعني اتمنى الناس تستعمله واخد حسنات على كده ان شاء الله باذن الله، واللي انا اطوره يبقى فعلا مفيد. هو لسه في اول مراحل، بس انا حابب اتكلم عنه. طيب الابلكيشن بيعمل ايه بدل ما اعمل الغي كتير؟ باختصار شديد، انا احيانا لما اجي أقرأ القران الكريم، ببقى في مثلا بقرا في النص ايه معينه. ايه دي ممكن تكون معقده شويه بالنسبه لي كقراءه مثلا، مش عارف اقول التجويد بتاعها كويس، المد، الحروف اللي فيها تفخيم مثلا مش عارف افخمها كويس وما الى ذلك. فبعمل ايه؟ باخد اسم السوره، باخد رقم الايه، واروح رايح على يوتيوب واستنى لغايه ما يجيب لي الريزلتس اللي انا عايزها، وبعد كده استنى الاعلان، الادفرتايزمنتس، وبعد كده اسمع الايه، وبعد كده اقرر ورا الشيخ تاني، وبعد كده اقول انا قلتها صح قلتها غلط، واتعلم وما الى ذلك. طيب، طبعا العمليه دي عمليه مرهقه جدا، وعمليه ممكن تخليه في النص ما اعملش كده، اللي هو يعني ده كتير قوي يا اسطى يعني. يعني خلاص انا مش محتاج اعمل كل ده عشان اوصل للايه. بالذات كمان السيرشنج صعب، يعني انا صعب ان انا اسيرش بالشكل ده. طيب، في حاجه تانية برضو اللي انا ساعات ببقى عايز اعرف التفسير بتاع ايه معينه. ايه بتتكلم عن حاجه معينه بشكل صريح، مثلا عايز اعرف التفسير بتاعها سريعا، عايز اعرف تفسير ميسر. برضه نفس المشكله بقع فيها، ان انا بضطر اسيرش على جوجل في الحاله دي، او على يوتيوب برضه. وفي في حاله يوتيوب هيجيب لي فيديو يعني مثلا يتعدى ال 10 دقائق، ممكن ساعه وما الى ذلك، وبيبقى فيديوهات جميله جدا، بس مش ده الغرض. او اليوتيوب او الجوجل هقعد ادور لغايه ما الاقي الايه، وهقعد ابص على ويب سايتس وما الى ذلك. ولكن انا ببقى عايز التفسير الميسر. التفسير الميسر ده اللي هو straight to the point. لو انا عايز بقى اتعمق بشكل اكبر، بخش واتعلم او اشوف الفيديوهات او ما الى ذلك. فانا ببقى عايز التفسير الميسر، فاقدم لكم اقرا لي. آه، طبعا الاسامي هنا والتكست هنا ممكن يكون مش مظبوط، بس مش مشكله. تعالوا نجربه. وتعالوا نشوف انا اقصد ايه هو بيعمل ايه بالظبط. فمثلا لو جيت هنا قلت له تعالوا ناخد حاجه بسيطه نجربه بيها الاول. آم، قل اعوذ برب الناس ملك الناس. انا قلت ايتين بس مش مشكله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تمام، منطقي. يعني سهله جدا، مش محتاجه حاجه، وغالبا هيجيب برضو المزيد من النتائج. مثلا هيجيب ملك الناس من الناس، وهجيب لك كمان التفسير الميسر جدا بتاعها. طيب، تعال نحاول برضو نبقى اصعب شويه. تعالوا نجرب الابلكيشن لايف يعني بشكل عشوائي، ونروح رايحين للقران، الموقع ده بحبه جدا. تعالى ناخد صوره مثلا عشوائيه في النص، ونحاول نجيب ايه انا مش عارف انطقها كويس. آية عمران، التوبة، يوسف مثلا. سورة يوسف سورة جميلة جدا. وجاءوا وجاءوا أباهم. ماشي، عايزين سورة، ممكن عايزين آية ممكن تكون صعبة. وإن كان قميصه قد، ماشي. يعني مثلا وإن كان قميصه قد مثلا. يعني الآية دي أهو، يعني هنا قد، ماشي. تعال نشوفها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان قميصه قد. فأنا مش عارف أنطقها إزاي، تعال نشوف اللي هيحصل إيه. فهو جابها لك. وبرضه بيجيب لك، عشان انا حاسس الصوت بيعمل يعني بيبقى فيه دبل ساوند، فهتسمعه كانه بيردد عشان المايك بيسمعه، بس ايا كان. بيقول لك كمان التفسير بتاعها. وبرضه انت ممكن تكمل بقى، يعني تروح قايل نيكست مثلا السوره اللي بعدها، او قصدي الايه اللي بعدها، وهكذا كانه اوتو بيكمل يعني. حلو. وبرضه بيجيب لك الايات الشبيهه بيها. نفس الفكره برضه اللي انا عملتها، اللي انت مش بس بتسيرش بالصوره بالايه نفسها، انت ممكن كمان تتعمق اكتر. يعني هو لسه موضوع بدائي شويه، بس ممكن كمان تسال اسئله. حلو. بالمناسبه، انت بدل الفويس، انا عملت فويس عشان ده اسهل لنا. بدل الفويس انت ممكن تكتب كلام، يعني الكلام نفسه برضه هيرجع لك ريزلتس يعني. بس في حاجه مميزه حابب اتكلم عليها. مثلا لو انا عايز اشوف الايات اللي بتتكلم عن الطلاق، مثلا حكم الطلاق، فعايز اشوف هو ممكن يجيب لي ايه. ممكن يجيب لي حاجات صح، ممكن يجيب لي حاجات غلط بالمناسبه. فانا تعال نجرب مثلا احكام الطلاق. احكام الطلاق، قلتها مرتين، خلينا نشوف. مرتين. المهم، الطلاق مرتين.
فإمساك بمعروف أو تسريح ماشي. جميل جميل جدا جميل جدا. فهو جاب لك السورة بتتكلم عن أعتقد معظم آيات الطلاق أو أحكام الطلاق هتبقى في سورة البقرة. فممكن حتى لو لقيت المزيد هلاقي سورة البقرة برضو. آه، فإن طلقها فلا تحل له من بعدي. جميل جدا. ده باختصار شديد ابلكيشن. هل يتوقف على كده الفكره اللي انت بتدور، انت برضه ممكن تدور على معاني، يعني مثلا ممكن اقول عن حروب، عن ايه تتحدث عن كذا او وما الى ذلك. مش شرط تكون الحاجات اكيريت. يعني مثلا لو قلت له ايه، آم آم تتحدث الايه عن الصبر، آه مثلا الصبر. تعال نشوف. ما اعتقدش هو هيجيب حاجه منطقيه عشان انا يعني مستعين بالصبر. كويس يعني. ده ريزلت عبقريه الصراحه، عجبتني. فانا لو رحت مثلا بصيت على باقي الريزلتس هنا، النحل مثلا 127 اصبر. طب جميل جدا والله. فانا عايز لا كان تستعين الايه دي عظيمه. فهو بيجيب لك حتى ريزلتس شبيهه باللي انت عايزه نوعا ما، مش شرط تكون 100% صحيح. بس فانا حابب اسمع رايكم، وانا هطور في الابلكيشن دون في فيديوهات على يوتيوب عشان اوري الناس بشكل عام انا بعمل ايه، او بديفلوب ازاي. هو ابلكيشن بسيط جدا، يعني كابلكيشن بسيط بس في لوجيك كبير ورا الامبيدنج وما الى ذلك. وازاي جمعت القران وازاي جمعت الامبيدنجز مع بعض والكلام اللطيف ده كله. وهو بسيط مش اي حاجه، يعني هو مجرد فرونت اند معمول بنكست جي اس، والباك اند معمول بشويه حاجات لها علاقه ببايثون والداتا كولكشن بايثون وشويه نود جي اس. وشكرا لاستماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأتمنى الناس تستعمله بشدة، يعني أتمنى الناس تستعمل هذا الابلكيشن بشكل عام. بس